فيديو جيتكم ب goûter لي vraiment واعر واعر البنات. فيه محنشات معمرين بطاطا و fromage والبصله الخضاريه. العجينة ديالتهم سهلة والحشوه ديالهم سهلة. كنقول لكم بالصحة والراحة. ما تنساوش les partages و les likes حتى الفيديو الماجي ان شاء الله. دابا غادي نبداو ان شاء الله كما قلت لكم في الاول. هاد المحنشات هادو ان شاء الله اللي غادي غنديروهم هاد المرة بلا pâte ان شاء الله اللي غتكون خامره، غتدخل فيها الخميره. شنو غيكون عندنا في هاد العجينة هادي ديال المحنشات؟ نتوما شوفوا غادي ندير فيها البنات 2 معالق ديال الخميره، وعندي هنايا البنات كيلو ديال الفرينة. بغيت نخرج انا وان شاء الله الى هذا غادي نخرج واحد 2 محنشات كبار. انا عبرت درت كيلو ديال الفرينة. اللي بغى يدير غير محنشه وحده ديروا عبروا، ديروا غير نص كيلو، لحقاش راه كتهز لينا كمام هذاك، كتهز لينا la pâte. هاد الخميره غادي ندوبها ساهله يا البنات وزوينه، غادي تعجبكم ان شاء الله. عندي هنايا البنات معلقه ديال السكر، معلقه وحده، وعندي هنايا نص كاس ديال الزيت. ما فيها يا البنات لا حليب لا حتى شي حاجة. الملحة على حسب الذوق، وكما قلت لكم لا حليب لا حتى شي حاجة. غادي نخليو هاد الخميره ديالنا تذوب شي شوية. هاد الخميره حبوب راه تبغي تذوب. الماء ما سخونش بزاف علاحقاش الحال سخون، واخا يكون الحال بارد ما خصكمش تسخنوا الماء ما خصوش يكون سخون بزاف. الا كان الماء سخون بزاف تيقطع لينا العجينة ديالنا، وملي تنبغيو نورقوها ما كتجيناش مورقه وما كتجيناش مزيانه. دائما سميتو الماء غير دافي شوية، ولا ما كانتش فيها الخميره ما تدفيوش. الا كانت الخميره ما كايناش في العجينة ولا شي حاجة ديروا الماء بارد. دابا هاد العجينة هادي عندنا فيها الخميره، الماء غير سميت دافي. نقدرش نخدم هكايا دابا la pâte البنات كيما معوضاكم. هاد العجينة ان شاء الله ما غاديش نطلقها انا بالمدلك، غادي نعجنها مزيان مزيان ونطلقها شي شوية، ما نخليهاش قاصحة، باش غنطلقها ان شاء الله غير بيدي، ولكن ما تكونش عاوتاني جارية، جاتينا شوية مبرقه. وغادي نجمعها وغادي نعجنها مزيان مزيان البنات. ما غنزيدها حتى شي حاجة، غنزيدها غير اميها. نبقى ندير الماء على حسب الطحين، ندير الماء ونجمع، ندير الماء ونجمع حتى تجمع ليا. دابا ملي عجنا هذيك العجينة وخليناها كترتاح كتخمر واحد شوية. عندنا هنايا بطاطا شديناها نقيناها، غادي نشد هاد البطاطا ان شاء الله وغادي نغابيها. منين غادي نغابي هاد البطاطا؟ غادي نعصرها من الماء، ما نخليش فيها الماء. هانتوما البنات ما نخليش فيها الماء، الا خليتو فيها الماء راه غادي تمرج لكم هذيك العجينة وتجيكم ما صادقاش. غادي نقطع هاد البصله، بصله خضاريه. هاد الفرomاج هذا ان شاء الله غادي نحكو حتى هو نغبيه، وغادي نخلط كلشي. غادي نزيد عليهم غير معلقه وحده ديال البزار، واحد شوية كيك ديال الملحة وصافي. هادشي هو باش غادي نعمر ان شاء الله هذوك المحنشات. غادي نمشي نقاد هاد الخضرة هذه ديالي وغادي نرجع. صافي دابا قطعنا هاد البصله، هاد البطاطا غبيناها وعصرناها مزيان مزيان، ما خليناش فيها الماء. ها نتوما شفتوا كيفاش دايرة. fromage حتى هو حكيناه، ها هو fromage حتى هو رديناه râpé. البصله كنقطعوها رقيقه. اشنو كنزيدو عليها؟ كنزيدو عليها هكايا واحد المعلقة ديال البزار، وشوية ديال الملحة. الملحة ما نكثروهاش بزاف، غير واحد شوية صافي. وكنخلطوها مزيان بزاف حتى كنخلطوها. غادي نمشي ان شاء الله نقطع العجينة ديالي ونرجع معكم. دابا البنات كنقطعوا هاد العجينة ديالنا قد هكايا، ها هكا كندوبوا الزبدة واحد شوية هكايا لتحت. العجينة راه كتكون مرخوفه. نوريكم غير في الاول هكا الطريقة باش المهم باش ما نطولش عليكم la vidéo، ولكن ضروري خصكم الطريقة تشوفوها كيفاش. كما تنقول لكم كل وحده فيكم تكبر على حسب يديها. كاين اللي كتقدر هكايا تغلب على العجينة كبيرة، وكاينه اللي كدير عليها صغيرة. انا العجينة كانت كبيرة بزاف كتغلبني، كنمشي على حسب يديا وتنمشيو هكايا. نحاول نخلي واحد شوية بلاصة ندير هكا مرخوفه العجينة دغيا دغيا البنات تساليو معاها. هاد المحينشات هادو راهم ساهلين ساهلين في الخدمة بزاف. صافي كنمشي هكايا حتى كنكملهم وحده فوق وحده البنات. كندير جوج خبيزات وحده فوق وحده. دابا البنات كنهزو هادوك جوج خبيزات هكايا وحده فوق وحده. كيكون العجينة راها مطلوقه، كنبقاو شنو كنديرو لهم غير كنجربوهم هكايا، ما كيحتاجوش نبقاو نطرقو فيهم. نزيدو لهم الزبدة هكايا في القنيطات نصاوبوهم. سمحولي كيديرونجيني هاد ال plan travail. ونشد هاد الخليط ديالي هكايا ها ونعمر، ما نخليش القناط خاويين. وتنضرب هاد الخبزة ديالي في الوسط. نخشي يديا في الزبدة، كنتمنى تكونوا الكاميرا شاده. وصافي كنبقى ندور هاد الحنشات، كنحاول نزرب يديا باش هاد العجينة هادي ما النتيجة هي مطلوقه باش ما تجيش تطلق وتعذبني. كنعاود ندير يديا في الزبدة ونبقى نلوي. كنجي هنايا البنات وتنبقى نزيدها. نزيد وحده مع وحده. كنزيد معكم هذه البنات قدامكم. كتيرونجيني الكاميرا. باش نقربها ليا. تنبقى نلوي تنلويها. ضروري شوية ديال الزبدة. هذه البنات غادي نحط الطاوه باش تشوفوا مزيان. غادي نقرب لكم. تنبقى ندير شوية الزبدة هكايا ها باش كتجينا شوية مرقه. بلاصة الا شفناها تحلات نعاودو نسدوها ونمشيو هكا حتى نديرو الحنشه ديالنا. الحنشه نتوما على حسب واش بغيتو ديروها صغيرة ولا بغيتو ديروها كبيرة. انا ان شاء الله غندير واحد الحنشات الكبار.